الاهلي يفوز على سموحه في نص نهائي كاس مصر الموسم اللي فات عشان يتاهل للنهائي لملاقاه بيراميدز اللي فاز على الزمالك بضربات الجزاء امبارح. الاختلاف ما بين الاهلي ما بين سموحه الدوري وما بين سموحه الكاس، الاختلاف كبير. الاختلاف هو كولر وكهربا، الاختلاف حاجتين اتنين، كولر وكهربا. الماتش ده رجعنا لكولر اول ما جه في بدايته مع اول 6 تقريبا او 7 ماتشات في الدوري، كان اللي هي كلها كانت فوز. دي كان بيبقى الشوط الاول راكب الفرقه اللي قصاده، بيبقى عايز يجيب فيها جون في اول ربع ساعه وفي اول 10 دقائق، عايز يجيب جون واثنين وبعديها يجي الشوط الثاني يريح. المهم ان هو كان بيبقى همه ان هو ياخد ال3 بونت، وبعد كده الدنيا بقت تختلف باصابات وحاجات زي كده. بس ده بيرجعنا لكولر اول ما جه كولر، ده بيرجعنا لكولر اول ما جه، اللي هو كولر اللي هو عايز يدخل في اول ربع ساعه و10 دقائق يجيب جون اول نص ساعه يبقى مخلص 2-3 في الشوط الاول، خلص الماتش، وبعدين يرجع الشوط الثاني بقى يدافع هجمات مرتده. عرفت اجيب، ما عرفتش اجيب، خلاص انا خدت 3 بونت. ده كان ايام الدوري. ده رجعنا الكولر بتاع اول ما جه في اول 6 ماتشات او 7 ماتشات في الدوري. والاختلاف الثاني اللي هو كهربا، اللاعب الوحيد اللي بيتحرك لك ما بين الخطوط. الجون الاول كهربا هو اللي عامله، والجون الثاني كهربا هو اللي عامله. الجون الاول كهربا هو اللي عامله بتحركه ورا الباك الشمال، وضرب الباك الشمال كله وراح وحطه في ظهره وجري. ما كانش فيه تقريبا عندك جناح بيعمل الحركه دي. اي جناح عندك كان بيروح راجع، ولو كان حسين كان راجع ومرقصه تاني، وكانت هتبقى ليله مطيره ب 60 نيله ورنالدينهو خالص. كهربا الوحيد اللي ضرب الباك وراح اتحرك من وراه وراح لناحيه الجون على طول، لناحيه الجون. فيها نسبه حظ بسبب الهاني سليمان، بس المهم ان هو عمل الصح وعمل 70% من الجون او 50% من الجون. والجون الثاني هو اللي مستلم ما بين الخطوط، ما بين الاثنين قلوب الدفاع، بتوع سموحه. هو الوحيد اللي مستلم وقدر يثبت الكوره وقدر يباصي ويسلم للي جاي كمان. برده فيها نسبه غلط مثلا من هاني سليمان، بس كهربا عامل 60 او 70% من الجون باستلامته وبالسنده للكره لحمدي فتحي. كهربا الجون الثالث برده كهربا اللي هو بتحركه ورا قلب الدفاع وتفضيه المساحه دي كلها، وجرى في المساحه دي كلها، والفينش بتاعه كمان. احنا كنا بنعاني من حاجه زي فينش، انا متاكد 100% لو كانت مثلا لاي حد تاني بلاش بدون ذكر اسماء كانت الكره دي ما كانتش جون. يعني لو ما كانتش كهربا ما كانتش جون حرفيا. جت لواحد الشوط الثاني بس انت فايز خلاص، بتعمل اللي انت عايزه، حابب مارس الحارس وبعدين رجع حصل لخبطه عادي. بس طول ما انت فايز اعمل اللي انت عايزه، بس طول ما انت محتاج الفوز لا ما تعملش اللي انت عايزه. المهم ان هو الفينش. فالسبب الاخير في الفوز هو كهربا، بتحركاته، باستلامته، بتسليمه للي جاي، بكل حاجه. الصراحه كهربا عملها صح 100%، وهو نجم المباراه بدون منازع. حاجه لهاني سليمان، يعني دي نصيحه، ان انت الكلام على السوشيال او الهري على السوشيال ده مش اي لازمه. لو اتفشخت في الملعب لا مؤاخذه فانت كده هتلبس لبسه وحشه. فالمهم ان انت تعمل اللي انت عايزه في الملعب، ما تعملش اللي انت عايزه في السوشيال ميديا جابتك لتحت، شغل تضييع الوقت والدنيا دي مش هتنفعك على طول. اديك لبست جونين والاتنين من غلطتك، منهم جون اول فاضح رحت طالع بره بعد ما المدرب زهق منك كطارق العشري. في دلوقتي حوار تقريبا ما بين فرج عامر وما بين طارق العشري، ان فرج عامر نزل حسب الله ونعم الوكيل، في خناقات ما بين طارق العشري وفرج عامر اصلا. بس نصيحه لهاني سليمان، خلي الكلام في الملعب، مالكش دعوه بالكلام بره الملعب، مش اي لازمه. تغير تفكيرك وطريقه تفكيرك من حوار تضييع الوقت والدنيا دي كلها. المهم ان مبروك الاهلي بيفوز عن استحقاق وجداره. كهربا هو نجم الماتش. الحمد لله ان الكهربا رجع لنا، الحمد لله ان الكهربا جاي، الحمد لله ان الكهربا هيلحق الماتشات الجايه. المهم ان احنا فزنا وتاهلنا النهائي اللي هيتلعب يوم 3 فبراير، وبنسبه كبيره هتاجل. لو الاهلي عدى اوكلاند سيتي في كاس العالم للانديه بنسبه كبيره هتاجل، عشان الاهلي يلعب بيراميدز في نهائي كاس مصر. بكون خلاص الفيديو بتاع النهارده. ما تنساش تعمل اشتراك، انزل اعمل اشتراك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.